السلام عليكم. الفيديو ده شوية مختلف عن اللي احنا كنا بنتكلم فيه. يمكن انا بتكلم عن الكرامة. اه و يمكن انا بعني اكتر بالراجل. اه يعني على فكرة مش الكرامة دي للأسف مش عند كل الناس. يعني ممكن الفلوس تبقى عند كل الناس بس الكرامة لأ. ومش معنى اللي معاه فلوس معاه كرامة خالص، بالعكس. ما ينفعش تقبل انك تذل نفسك او تقلل من نفسك او تحط نفسك في وضع مهين. بالصح، انت كراجل بالصح حاول دايما شكلك وكرامتك واعتزازك بنفسك يبقى رقم واحد في بيتك، في شغلك، في اي مكان طبعا. مش معنى كده طبعا تبقى متكبر ولا مغرور، لا. بس ما تقبلش حد يهينك، ما تقبلش حد يقلل منك ولا يقلل من شأنك خالص. ما تقبلش حد يوصلك نظرة مش كويسة. لأن اكتشفت اللي فيه رجالة لما راحوا يربي يعني ما عندهاش كرامة. يعني ممكن يبقى قاعد في البيت ومراته هي اللي بتشتغل وهي اللي بتجيب فلوس وما عندوش مشكلة. أنا مش فاهمها ازاي، يعني بيقبلها ازاي مش عارف. يعني نظرة مراته عاملة ازاي، يعني قادر يستحملها ازاي، قادر يستحمل نظرة مراته ليه ازاي. مش عارف. طب يعني كرامته مش غالية عليه ليه؟ فواضح ان في كتير كده اللي هو قابل يعيش نص زوج نص راجل. آه واحد عايش. ده كمان ممكن، ده ممكن كمان يبقى بيتكلم وبيتأمر وبيتشرط وهو ما بيجيبش جنيه، مراته هي اللي بتشتغل. فمستغرب وهي مستحملة مثلا وراضية طب في الظروف ديت في الأيام دي يعني ينفع؟ يعني ده مرتب واحد مش مكفي، انت محتاج مرتب فوق المرتب بتاعك عشان تمشي بيتك. في الظروف ديت ممكن تقعد في البيت وما تصرفش، ماليش دعوة بالبيت وماليش دعوة باللي بيحصل، وقابل ان مراتك هي اللي تصرف عليك وتصرف على البيت وتصرف على العيال. مش عارف. قولوا لنا اقتراحاتكم في موضوع الكرامة ومش فاهم. في نماذج قدامكم كده فعلا ولا انا بس يعني بتخيل حاجات؟ سلام عليكم.